يا الله، السلام عليكم اخواننا الاعزاء، مساكم الله بالخير وقواكم الله. طبعا اخواني، احب ابشر وننور لاخوتنا الهواة اللي اتصلوا بينا، دائما يتصلون حول موضوع وصول لقاح ال 80. هذا اللقاح ال 80 غني عن كل التعريف، اغلب هواة العراق يستخدمونه على مدار السنين، يعني هذه من بهوايتنا صار لنا هواي فنستخدم هذا اللقاح. هذا اللقاح من الطراز الاول، له تجربه خاضها ويانا، واغلب الخليج وكل العالم تلقح من هذا اللقاح وغني عن كل التعريف. قدرنا اليوم نوفر كمية و expire بعيد، تو نزل بالشركة expire 26 بشهر العاشر هذا اللقاح. السعر مدعوم بنفس الوقت، قدرنا نوفر لكم هذا، قدرنا نوفر لكم هذا اللقاح بسعر مو 45000، ب 40000. متوفر عندنا يمتى ما تحبون، موجود عند مشتل الصافي هذا اللقاح ال 80، احنا باللهجة مالتنا البريماكس. وبنفس الوقت قدرنا نوفر لكم لقاح اللي بلجيكي 100 طير بسعر مدعوم 15000، 50 طير 10000 دينار، هم سعر مدعوم ولقاح مجرب 100% ثلاثي، هواي امراض، لقاح النوكاسل. اهلا وسهلا بكم، اذا حبيتوا تزورون موقعنا، كل هواتنا يتصلون واللي جاينا شارع القائد 200. تحياتنا لكل هواتنا.